السلام عليكم احبابي وصحابي والناس اللي تعزني وتبغيني، البنات والولاد والعيالات والسيدات اللي كاتبين ليا commentaire. الله يخليكم ليا احبابي، وتنبغيكم وتنعزكم. والناس اللي كتكتب ليا commentaire زوين انا كنعزها وتنبغيها، وتحية لكم كبيرة كبيرة بزاف، وتحية كبيرة للناس المغرب والناس برا. الله يخليكم ليا احبابي، والله يخليكم ليا احبابي وصحابي، وكنتمنى لكم الصحة وطولة العمر. ونعيمه العبديه راهي نعيمه العبديه، واللي كتبات ليا ال commentaire داك ال commentaire الزوين، الله يعطيك صحيحتك والله يخلي لك صحيحتك والله يعطيك ما تتمناي. انا اللي كتب ليا شي commentaire والا كانت فيه شي نصيحة زوينة انا ما كنتقلقش منه، عادي، انا ما نتقلقش عادي. وتحية لك الزوينة، الله يخلي لك صحيحتك، كتحبك نعيمه العبديه من القلب. الله يخليكم ليا احبابي. وانا اليوم دايرة الفطور ونتشاركوا معاكم عادي، فطور عادي. واحبابي الله يخليكم ليا، وكنتمنى لكم الصحة وطول العمر. والناس اللي داخل المغرب وخارج المغرب كنتمنى لكم الصحة وطول العمر، وكنتمنى كنتمنى كنتمنى لهاد الاسعار شوية راه غالية بزاف بزاف، والناس مضرورين. وش غادي نقول لك، الناس مضرورين بزاف والله العظيم. البارح مشيت لل marché وتقديت واحد شوية ديال الخضرة، والله العظيم اش نقول لكم، راه دابا 100 درهم ما تجيبش لك الغدا، 100 درهم ما تجيبش لك الغدا، والله ما تجيبوا لك. وكنتمنى الله يفرج على المغاربة والله يفرج عليهم، وهاد الاسعار طيح شوية. وحنا مغربنا راه زين وجنه، ومغربنا زين، راه احسن بلاصة في الاكل وفي العيشة وفي اي حاجة. المغرب راه زوين، والله يخليه ديما زوين، والله يخلي لنا مليكنا، والله ياخذ بيديه، والله يجعل سيدي ربي يخليه لينا يا ربي. والمغرب راه زوين، راه زوين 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 زوين، راه اي حاجة فيه والله العظيم، اي حاجة راه كاينه فيه. انا والله العظيم فرق ما بين السعودية وما بين المغرب. المغرب اي حاجة فيه موجودة، الخضرة اي حاجة بغيتيها موجودة، كلشي موجود. ولكن تما راه كاين شوية الغلا بزاف وبزاف وبزاف، ماشي راه بزاف، وما كاينينش الحوايج اللي كاينين هنا، ما كاينينش تما. كنتمنى الله يجعل سيدي ربي مغربنا يتحفظ ويبقى زوين، وتبقى عندنا خيرنا في بلادنا، خيرنا يبقى في بلادنا، وتمتعوا به المغاربة ان شاء الله يا ربي، بالخير ديال المغرب ديالنا وديال ارضنا يتمتعوا به المغاربة ان شاء الله يا ربي. والله يخلينا مليكنا، الله ياخذ بيديه، والله يعفو عليه يا ربي، ويخليه تاج فوق ريوسنا يا ربي. وتحية لكم احبابي، الله يخليكم ليا. انا اليوم انا عزيز عليا تاي، ها هو تاي، اتاي مشحر، اتاي المشحر. تحية للمغاربة كبيرة كبيرة بزاف، والله العظيم راه كنعزكم اخوتي وكنبغيكم، وعارفه انا الناس اللي واقفين مع نعيمه العبديه وداخلين عندي للقناة ومعاونيني من شحال هادي، من اللي فتحت القناة، وعارفه الناس اللي كيحبوني وتيبغوني، راه انا كنبغيهم بزاف. ونعيمه العبديه راه القلب الكبير، راه انا ما فيا شر، ما عادي. نبغيكم اخوتي المغاربة، الله يخليكم ليا داخل المغرب وخارج المغرب، والله يعطيكم الصحة وطولة العمر، ونحبكم ونبغيكم، وتحية لكم.